كنت أعزف عود الرعد الناصري، وهو جاي يغني يا ويلي، جاي يجر طور نجفي، وانا جاي ادق بيه وظهري طويل، طق الوتر انقطع. وماكو وتر، منين تجيبه؟ المطرب يغني، امربك لحقها بالكمان. على ما افتريت ورا البيت لقيت هايشه نايمه، قصيت ذيلها وشديتها على الوتر وعزفت. يا عزفت بدون سماعه، قامت الله.